السلام عليكم. سكاكين مميزة من شركة فيكترونكس. طبعا سكاكين مميزة جدا، يعني هاي فيها منشار وفيها مسن وفيها الفتاحة وفيها كذا. يعني ما أقدر أتكلم إن الفيديو قصير، بنحاول إن شاء الله نسوي لها فيديو ثاني، نسوي عنها فيديو ثاني إن شاء الله طويل. هاي طبعا اللوك مالها، هذه اللينير لوك تشبه هذيك، بس هاي اللينير لوك وهذه سويتش فيها، وهاي أصغر وحدة فيهم وأخف وحدة فيهم. هذه سويتش. وهاي سكاكيننا اليوم، إن شاء الله عجبنكم.